السلام عليكم ورحمة الله. الصلاة والسلام على رسول الله. دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اش كتعاودوا؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. تيفرحين ما مليت كاع لاباس داروا نتاع تعقدت كلشي ديش الحي ان ختلمت. اتمنى كنت يعجب الفيديوهات. المهم ان شاء الله اليوم غنتشارك معكم الوصفه ديال الصبه او الشوربه بالخضر المجموع، او ونقدموها مع واحد شويه التميرات. وتابعوا معايا. اليوم البنات ان شاء الله غنتشارك معكم وصفه جديده. مرحبا بكم في القناه محمد. اليوم ان شاء الله نشارك معكم الصبه او الشوربه. بسم الله. عندي هنايا جميع الخضر. عندي هنايا واحد 2 حبات ديال البطاطا مقطعاها، وعندي هنايا 2 حبات ديال القرعه الخضراء قطعتهم. عندي هنا واحد 2 حبات ديال الخيزو قطعتهم دوائر. عندي هنايا القرعه الحمراء قطعتهم على هذا الشكل. عندي هنايا واحد 2 لفتات قطعتهم. عندي هنايا واحد القطع ديال اللحم او الدجاج اللي متوفر عندكم في الدار. عندي هنا واحد 2 حبات ديال المطيشه تا هما قطعتهم. وعندي هنايا توابل، شويه الابزار، شويه السكنجبير، شويه الخرقوم، شويه الملح. عندي هنايا شويه القزبور او شويه الكرافس خلطاهم. وعندي هنايا الشعريه باش غادا نجمع هاد الشوربه او الصوبه. وعندي هنايا واحد الكاس ديال العدس مع مرش. بسم الله. تفرحين دون تشاركا الصوبه ناخذ الشوربه ان شاء الله يا ربي. داري غير سنات الحبات البطاطا سنات بيخن. داري غير تخصيت مروم بيخن حتى نتنتي سنات. داري غير تخصيت تاع حمريت بيخت حتى نتسيمي. داري التركمين سنات بيختنت. داري غير سنات 18 بيختنت. داري غير تفيي ناض تيفيو فلوس كري لا نكريو جبن. داري غير تلينتيت الكاس وري عمير مزيان. داري غير يمكن الشعريه مثلا تجمع الصوبه. داري غير التوابل يمكن الابزار يمكن سكنجبير يمكن الخرقوم يمكن تيسنت. هذا هما المكونات اللي غادا نديرو بهم الشوربه ديالنا او الصوبه ان شاء الله على بركه الله. عندي هنا الكوكوت. هنا الكوكوت غنجمع فيه هاد جميع الخضر. صافي هنا غنضيف هاد الخضر ديالي هنا في الكوكوت. بسم الله. غنضيف البطاطا. درت البطاطا وغنضيف القرعه. كلشي هادشي راني غاسلاه. عندي هنا خيزو. عندي هنا القرعه الحمراء حتى هي غنديرها. عندي هنا اللفت. وغنضيف هاد القطع ديال اللحم. نتمنى يكون الفيديو واضح. هاد القزبور وهاد الكرافس غنخليه حتى الاخر من نبغي ندور الشوربه ديالي بالشعريه. وغنضيف العدس حتى هويا. وغنضيف التوابل كلها. غنضيف هاد المطيشه. صافي هنا انا رديت المقراج ديال الماء كيطيب. ها هو غنضيفو مع نضيف هاد الماء كله. صافي غنسد عليها نقفل على الكوكوت ديالي. المهم نحسو بهاد الخضره طابت وديك الساعه وغنرجع معكم من نبغي نضيف لها الشعريه وهاد الكرافس.
صافي هنا البنات بعد ما طابت لينا هذيك الشوربه انا طفيت عليها. غنفتح الكركوط. هي شفتوها ها هي راه طابت هذيك الخضره. دابا غنخليها واحد شويه تتبرد واحد شويه. خفت على الكاس يتهرس ليا ديال الزاج اللي غنطحنوها فيها وعاد نديرو هذا نضيفو هاد غنردها مازال بعدا كان فوق البوطه. نديرها مازال فوق البوطه واحد شويه. ونسيت الزيت، راه نسيت عفوا البنات، والله الا نسيت الزيت ما ذكرتهاش معكم. صافي نردها دابا فوق البوطه. صافي هنا بعد ما خليتها شويه حتى بردت واحد شويه. وعندي هنايا الكاس اللي غنطحنوا فيه. بسم الله. كنهز شويه بالمغرفه نديروها القياس اللي غنطحنوا فيها. راه نسيت قبيله البنات، راه درت لها واحد 2 معالق ديال الزيت العود، نسيتها ما ذكرتهاش معكم. صافي دابا نطحنوها. بسم الله. صافي انا بعد ما طحنت الشوربه ديالنا ها هي. الا جاتكم ثقيله راه تقدر تزيدوها الماء. شفتوها كيف جات. دابا غادي نضيف ليها هاد شويه الشعريه ونردها مازال فوق البوطه تتعقد لينا مزيان. صافي غنشعل عليها طيب ليا هاد الشعريه وهنا غنقدمها معكم. هيا بعد ما حضرنا الشوربه ديالنا البنات، ها الصوبه اللي فيه جميع الخضر. راه الخضر راه فيه الفوائد. ها هي الطريقه ديالها هي كيف كتجي. ها هي ودورناها بشويه تاع الشعريه. شفتوها كيف جات. راه زوينه، راه جات خاطره. من ردينا فوق البوطه راه مابقيتش زدت ليها الماء. دورتها بديك الشعريه وصافي. ها هي قدمتها في هاد الزليفات. وغجربوها البنات راه غادا تعجبكم. ونتمنى تبارطاجيو لي فيديو ديالي مع الاحباب ديالكم مع العائله ديالكم. شكرا البنات اللي داخلين عندي جدادات والقدامات. كنشكركم بزاف وكنقول لكم مرحبا بكم في قناه ام محمد. ما تنساش اللي شافت الفيديو ديالي تبارطاجي مع الاهل ديالها باش تعم الفائده. المهم هذه هي الصوبه ديالنا او الشوربه. اللهم اديمها نعمه يا رب واحفظها من الزوان. وما تنساونيش بلي لايك ديالكم والتعاليق ديالكم الزوينه. شكرا لكم خواتاتي.